فؤاد انت ما بتزعل على حالك، انا بزعل اكثر. الواحد ما بيحسن يزعل على اهله، والله ما بيحسن يخبي الدمعة بعيونه، انحرق قلبي من جوا. يا الله شو بدي اعمل؟ لا اعمل والله العظيم ما عم بحسن. اتمنى نروح من هالحياة كلياتها، الموت احسن من كل هالعيشة والله احسن. طلع والله اغراض ابوي اللي بس راح كل شيء، ما تم عنا شيء. كان في 300 دولار بجيب ابوي، بدي يروح يجيب عرباية فول مشان نشتغل. والله ليرة ما في هلق بالبيت لنجيب مصروف على البيت. شوفت عينك هلق امي بدها تروح على الدكتور، ما معها صارت تروح تشفي حالها. شو بدي اعمل؟ انا ما لي غير ابوي وامي واخواتي بهالدنيا بس. صحيح ما النا غير الابهات والامهات بهالدنيا، والله ما النا غيرهم يا عمو. صحيح كل شي راح وكل شي شي، بس قدرة رب العالمين شي مكتوب وصاير بدي يصير. وبنتمنى انه يصير عنا سقف احسن من كل هالچوادر، لانه خواتي كل الليل مو عم ننام، لانه بيشوفوا هالچوادر وما بيستروا يناموا كل الليل ونحن سهرانين وندعي وبنصلي. والله يا عمو ما يتم عنا شي، هاي امنيتي اكتر شي والله.